أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درس دال زبر دا را زبر را در سين زبر سا درس ودع واو زبر و دال زبر دا ودع عين زبر ع ودع عبد عين زبر ع با زبر با عبا دال زبر دا عبد كسب كاف زبر كا سين زبر سا كسب با زبر با كسب دخل دال زبر دا خا زبر خا دخل لام زبر لا دخل بلغ با زبر با لام زبر لا بلغ غين زبر غ بلغ وجد واو زبر و جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجد سجد سين زبر سا جيم زبر جا سجا دال زبر دا سجد درس ودع عبد كسب دخل بلغ وجد سجد